حياكم الله. اليوم عندنا أكثر مواقف أحزنتنا بأنمي هجوم العمالقة لشخصيات ماتت وحزننا عليها، ولو إنه هذا الكاتب قاتل 3/4 شخصيات الأنمي سفاح مبيدة، يعني نحكي عن منو ونترك منو، بس حناخذ 7 أشخاص موتتهم كانت محزنة وباتفاق كثير من الفانز، وسوف نفتح المواجع السابقة والجروح ونبكي عليهم. شبيني تحمست زايد. المهم وصراحة أكو بعضهم حتى موتتهم كانت هيك بدون سبب، بس الكاتب سفاح مثل ما قلنا. عموما بدون لغوة زايدة يلا بينا. بس تنبيه، إذا ما شفت الأنمي أو شفت جزء منه لا تتابع المقطع، لأنه هو عبارة عن حرق من العيار الثقيل. نبهتك أني. الشخصية الأولى ويانا وهي كارلا أم إيرين، وهذه من أوائل الشخصيات اللي تموت بالأنمي وكلنا حزننا عليها، ويمكن الموقف اللي تموت به هو اللي خلاك تكمل أنمي هجوم العمالقة وتتحمس. يا أخي هاللقطة تعلق بالمخ من كثر ما هي حزينة، خصوصا مع الساوند تراك اللي اشتغل والتحريك والجودة مال الحلقة شيء خرافي وأسطوري بكل معنى الكلمة، فلازم تكون هي بالقائمة هذه لأنه فعلا موتتها وتضحيتها كانت مؤثرة. الشخصية اللي وراها ماركو يا شباب، هو من الشخصيات اللي طلعت بالجزء الأول وفجأة مات ولقوا الجثة مات بين الجثث، وما عرفنا شلون مات وشنو صار له بالضبط إلا بالجزء الثالث، وشفنا إنه مات على إيد راينر وبيرتولت وآني. صراحة كان من الشخصيات اللي عجبتني للأمانة بالجزء الأول، وكنت أريد أشوفه أكثر، بس الكاتب بالمرصاد. حتى هو ترى كان من الشخصيات الذكية وكان قائد ذكي مثل ما قالوا. الشخصية اللي وراها وهي هانس من الشخصيات التي ظهرت بالجزء الأول ومات بنهاية الجزء الثاني، وحقيقة هو من الشخصيات الطيبة جدا وعلى نياته ويحاول يساعد دائما أبطال المسلسل. طبعا هو بالحلقة الأولى كان يحاول يساعد كارلا بس خاف من العملاق، وأخذ إيرين وميكاسا وهرب بيهم، وحاول يصلح غلطته بالجزء الثاني، وكانت نهايته على يد نفس العملاق اللي أكلت أم إيرين، واللي اتضح فيما بعدين إنه هي مرت أبوه بالحقيقة، وفعلا كان موته مؤثر بشكل. أما الشخصية اللي وراه فهي ساشا. صراحة هنا نتوقف قليلا ونرفع القبعة حزنا عليها، لأنه موتها كان صدمة بالنسبة إلي صراحة ولكل الفانز، لأنه كانت موتة غبية ومستفزة، وعلى إيد منو؟ على إيد أكثر شخصية أكرهها بالأنمي، غابي الغثيثة، والطريقة أصلا غير منطقية بالنسبة إلي. شلون صعدت غابي ودخلت المنطاد وكتلتها؟ تقول رامبو مو هيجي. وأنا أشوف الكاتب صراحة منطق غابي قوة أكثر من حجمها بهواية. المهم موتها طبعا بذاك الوقت أتوقع قبل 2 أو 3 صار ترند على تويتر بأكثر من 200 ألف تغريدة، متخيل؟ والكل كان حزين عليها بشكل بسبب طيبتها وشخصيتها الرائعة. ساشا فتاة البطاطا الأكولة التي لا تشبع، وبنفس الوقت القناصة الماهرة. وقبل ما نروح للمركز اللي وراه، إذا عجبك المقطع ومستمتع بيه اشترك بالقناة يا وحش بسرعة وحط إعجاب وخلينا نكمل ونروح للشخص اللي وراه، ألا وهو القائد إروين دانجو. شقول بس وشحكي. إروين هو من أفضل الشخصيات عندي في هجوم العمالقة، ذلك القائد الذكي القوي المحنك الواثق ذو الخبرة العسكرية والاستراتيجية الكبيرة، وفعليا هو أكثر شخصية بهذا الأنمي انقهرت الموتة. وخطابه الأخير لما حفز الجنود وطلعهم من اليأس اللي كانوا بيه صراحة شيء أسطوري، وحقيقة كان أكو عدة حلول إنه يعيش بكل سهولة، بس الكاتب بالمرصاد همين. بس أنا أشوف الكاتب أنهى حياته بالجزء الثالث، لأنه حيكون صعب عليه يخليه للأحداث القادمة، لأنه حيتعارض في كثير من السيناريوهات مع إيرين وغيره. وصراحة موتة كانت فخمة بكل معنى الكلمة، وكنت أريد أشوف أكثر وأكثر عنه، خصوصا كنت أريد أشوف ردة فعله لما يعرف إنه كلام أبوه كان صحيح، وإنه أكو بشر خارج الأسواق وهواية شغلات ثانية، بس خلاص هذا صار. ونجي للشخصية الوراء ألا وهي هانجي. يا أخي هانجي من الشخصيات اللي موتها صراحة كان سخيف جدا وغير منطقي أبدا، يعني على الموت شنو ضحت بحياتها؟ ما سوت شيء يستاهل صراحة، بس الكاتب هيك طقت بمخها وقال هانجي مع السلامة. يعني موتها كان مستفز بشكل وكان بدون فائدة بالنسبة إلي. يعني ايش سوت؟ بس كتلت لها كم عملاق قبل لا تموت. أنا أعتبره انتحار ممكن اللي سوته، وكنت جدا متضايق من هالحركة وحزين عليها. يعني ما تسوى شخصية مثل هانجي تقتلها بهاي الطريقة. المهم وآخر شخصية عندنا ألا وهي إيرين نفسه. يا أخي بغض النظر عن نهاية القصة هل عجبتني أو لا، أو هل هي منطقية أو لا، بس موتها يا أخي كانت مؤثرة جدا جدا. أنا شخصيا ما كنت أريد يموت، بس الواقع صراحة وبعد ما فكرت هواية يمكن يكون هذا أفضل سيناريو لنهاية القصة، مع أنه هذا السيناريو معاد وشفناه في أنميات ثانية، وأنا كنت ضده لأنه هذا الأنمي رهيب، وكنت أريد الكاتب يخلي النهاية مبتكرة وغير مكررة. المهم صراحة الموت كان جدا محزن، وعلى إيد منو مات؟ على إيد أكثر شخص يحبه. يعني المشاعر في تلك اللحظة كانت لا توصف. بس عموما حيظل أنمي هجوم العمالقة من أفضل الأنميات الموجودة على الساحة. حتكون هناك مهمة صعبة من الأنميات الجديدة إنه ينافسوه، لازم يعلون الليفل أكثر وأكثر. وبس هذا كان ويانا المقطع اليوم، إن شاء الله يكون عجبكم. اكتب لي يا صديقي هل تتفق وياي إنه فعلا هاي الشخصيات كان موتها حزين؟ وإذا عندك شخصيات ثانية حزنت على موتها هم اكتب لنا بالتعليقات. وإذا كملت يا صديقي وياي الفيديو إلى هاي الدقيقة
عجبك ايش تنتظر؟ انزل بسرعة واشترك بالقناة وحط لنا اعجاب وتعليق حتى نتحفز انه نكمل، ونشوفكم في فيديو قادم في مان الله.